استمديتنا إمنا ندم زران دبادوتينو تمازيغت إمازيغن كلكم دا غيدور نشكشما لكن نيغد القبلية هو ورق دا خسكا خفاد دلح الفيديو يا الغصة ولا إني زريخ كرا النتخاوسيوين مزيان زريخ كرا يصفرحي نغد يشفو قلاي نغد يفولكي أشوي غير تيقوت زود المسائلات تفالكاينت نيغ فغندي عريم يمين تانوت دي سلمادنس مزيان يعني هاد الشباب هاد دي سكرنين يتبادوت ريس أحيانا قيس ديكرا نغدا كتاي ويس كرامرا وديال نغد واحد ديكرا 31 نتمتن نغد الوفاة ونزور مقور محمد والحسن أجاحد البنسير نيغ يفولكي زود غيكالي إلا يفولكي يغايتيلي وشنوش قاد يفولكي يغاد تحيون مدن زندوي مادابيا يتيلي غمزو دولان تات وين عمر وهروش هاريتيلي ختمانار وين الحاج محمد ومراك هاريتيلي غيد اختزنيت وين الحاج بلعيد هاريتيلين انسموتي تزوري تمازيغ نغد تاسكلا تمازيغ الدرسيلي يا صغير يا توين كان غيدي يفولكي باهرة كان يسكرون بيت ماتنا غير داري كران تنايين نغد كرا الملاحظات تندا غرامزن سكرا الحساسية وريجين تتاين لان دغين بعض نتغاوسيوين وردارسن دوسن تيخصاتن أكيسن تشنو بشن بزاف تلاليت التي زريق تدارين غاية ماتنا نتا يسايل ليلا نغلو عقل 1937 ماش يغنوري شاو المقار يسكرت ومتان غد المرحوم الحاج محمد الدمسيري دول تقلينت تمتنت نعيمة معين غليدة أو كدير ينايسا بنتي تلاليتينو لي دوسن نغد لي الحقيقة يقات 1939 ماش يوريقن نغد الحالة المدنية إلا قيس 1937 غيد زريت تلا يطغوسا يضني سلا غاس داريان غايت ماتنغ إنا تعتقل غد التياماز 61 تلقى غلط خصها تحيد من 61 يلاه يبدا يلاه يسجل غير إذاعة شكون يعني الناس يسجل 65 وهو سجل من 63 من 61 اللي غيداس سلالمان شوف يعني مثلا تنفع 3 سنين النكا وليت تنفع تيغي تقول لي أغلاط تيلقى أخطاء خصها تنصحيح كي قاورغ ولي الديمون وليت نتاوين اشكو بكري ارتيلين وليت تقانين المقدمين اللي هي النرمانس ديال الناس ارتقان المقدمين حتى الروايس نتاوين قال زود حتنيت لي جيغون نغد ولي تاوينين ولي فاتيلي الكونطرادا نغد العقده في سما فوا الساغنز نغد يسمونز ارتاوين الرباع سميزار نبرا نتا دايت في الباسبور واحد وتغوينا التنغير لي سي باسي توريقت مازال سميتو على المسؤولية نس أريسني نتا نيغ 61 يمونكيس وجاحود نغدا البنسير دمولاي موح الفازات دسيركا طوف تنيغ تغير الفيديو لي زوار نسجلخت شنو واقعيين المنطق البنسير وليس ولا في تسرتيت الهوية الأمازيغية السبعينات اللي غنيت تطحن أشكو اللي سنيغ نتا يغران غوصا هاد نتسرساو أدور اسميتو 58 أتريتو لي زازال خضرت نتا الحسن الحسن تنسولت هاتي سولت الحسن الحسن هاتيني لا سول
الاخر 59 60 يدا سي حاحان دار ريتمون غاخدنا الخمسينات ريتمون لحسن الحسن ديال نسين الدراري ملي دارسن ارت كان يدورها نسريبا بلوطرا يسكت راسس الطبا باش ريبا ديال مشي الاخرنا يفتاس سي حاحان يدا دار سدي محمد شنا تينيخت سيدي محمد شنا يزوارني سيدي السلا سيدي محمد شنا توري الله يموت باباس مولاي الحسين شنا اللي طنز طريبا بيوا يسار نتا انا مقدم الزاوية سيدي سعيد عبد النعيم الجامع نايف داود نيغ سيدي شنا اسي علمن مزيان يتقن الحرفت اللي غير فوق ولد حماده من تاعي هاتي تلقى غلط حنا نجمع نيت سولاتي غادو تقنتيني اريت منذ موراك اريت منذ مولاي يفن مولاي عليه يفن نيات توك تنروايش على ليت طنطا الريبه بموراك الجريح وموراك وموراك دبا ريتمون انا سنتي جوار غي حاحان مثلا شكون موراك يجا قايت موراك غي حاحان ازور نايت موراك تدو غرام تملا نربي فلاس كلوتن خصا زوج المسائل داتنهم قديسنهم 61 بدرت خص السبعينات خص 76 اين من شكون قصيده نعمر فوق الليد من 61 تنقل ترجع فعلا 61 يبدا رقيس قليد المدح ماشي السياسه يمدح المملكه يمدح الوطن يمدح شفت الستينات تيباين تقول انت غوري كافون لانتوري كافون إلا انت تزري اختي العدد كيسنت تالي زوار نتقتلك متولا نوغ واش تيدارمخ تالي غير درتي بغاري ندير كازنا حاتي بغاري نقولوا ولا نتو كنت وانت ادود نسمر كاسك لي سني هو اللي راه راه مزيانه تذكرت الانشطه مزيانه تذكرت القناه مزيانه تذكرت التحيه الذكرى ولكن المسائل كيسنت انت درت ايدرو وشنو بش 61 نيغ خطن تغنى البلايص من ضمنها يدوس ملال 76 كاتني نكلي كدارس نكلي لغينا خطن يدوس ملال لغينا الجماعة تاشكو تلا الأزمان السكر يلي داغ الجفاف تلي الأزمان السكر منظر السكر تغسلون تمناد غيلا تساني داك وقاني التي وانا تقيسواني كنت ندوس ميض طناتي تبان غير الغلاد اللي دي قرانا ري السويد كيلو نواتايد إلا سواتي الذهب إن يقاو ظالمي في العنبر دا يقاو ظالمي يفيف يقاو ظالم العنبر يفيف الذهب إذن غي 76 أريد تعتقل تعرض قيس المضايقة الاستنطاق دور نتساعد 81 يا عمرا وقرن ودات زين اشتاقان في الناس ندعيان غمرت نعطي غير غلط سقسا غير بيا ويد بيسمو مونا الناس ما كانوا ودات زين اشتاقان سقسات شكون يقا غولي هما الامران ودات زين اشتاقان قلت غير الصحراء إن غمرت نختار نزروف ودات زين اشتاقان تقيات البنسير تحيت تسخل الصهاص نتقيا الفيديو خاص غلي يوتيوب تقيات بسيريات تحيت مجاهد ودات زين اشتاقان ستيتيوين ربي ان شاء الله يون نلقو ناسيف بدات كيمي غرداني ما السلور تاع الدرم الدنسيه تاع مركنين كلو تقانا ادولا نكنين لموس يعني زريني استهدو كلها غير سوفوس هاتي خصها واللي راه يسوال فوما ركنس المسايل الازوار دارس كيستيلي الدرايه يسمى في التسكرات اني اخترت بدات تيني بون مزيان كاتين مزيان المسائل يخدم تسكرم ولكن القسنتلي النسبة النسبة للحقيقة أدور تقا سميتو أدور تقا مغلوطة إيوا الستينات الأول نسنت من 63 64 إنا فقدا غيا الفيديو ولا تصنت نتيري تصنت خلي غاسينا اختار لي ولي سكر فرنسا الفيديو اللي سكر فرنسا الناس عام 64 نيغ البلادية ناس مقارنة كيسي تزيان وين دار مدن واخا يجي بنات دواريت يسخر قيس الطيارات وترسي الهيان هنا 64 يعني هو لينا 65 يغلط هاتي 63 من 61 يسجل هذا يسجل غلي داعة
سربيعت لي مزريخ تصور نصنت غير الفيديو. إذن هاي توقت نتغاوسيوين لاند غيد ردوسنت يخصا بنادم يغرد نتيسكر أزوار يتأكد مثل هو اللي غرد تينا. إوا مانو كايت تياماز هاتي نيخت يا الفيديو وكان نفي أتوريلا ولينا النفي إلى خطأ وريت نفع نيغ يمون سيرك ألطوس الكونتراداد مولاي محل فزات تملان ربي فلاس تيتوسان داري حرايفين مولاي محل فزات غير توسان العوض مزين غير توسان وزا ندو حمد ماس ندزنيت غير الربعينات اللي توسان يتوك تمدنا اللي تلقانين الوسطاء نغد الوسيط اللي تاوين الربيع هاد سميتو 81 يسجلو كون اختانو قرن شكون اختانو مثلا غير هنا فلان غير مغربي وغنا المساكين وري السنة ديالنا ورتيس قداش وري السنة مرقان ديالنا وري خصا هاتي ضالب غير كاينة في الترجمة ولكن الترجمة التقريبية لا تسخر لي اختصاصيين اما نترجمها لك التقريبية لأن خا ترجمت شعر اللغة الصيا غادي تفقد غولي لو شارم نساليفتو وراه تولي تلقى غيك اللي كا وراه يلقى حتى المعنى اللي هكا. ايوا تزيدتاس كليش التقليد يشقى التقليد داتيني التقليد غير الأمازيغية سورتو تينغنكن الروايس ارتشقو وكان راه نتمنى غنكي تنجح ميختنا ربي غنباش نتبادو تنا ولا غنباش المسائلنا ولا لي زاكتيفيتينا غير اللي تمنى غنكي كلو دارنا تغمي هاتي ورتيات ورا سميتو تيغمي هاتي خصا يلاه ما غات مدن يمين تنود الأحوال يمين تنود تمزقاديوين دغينا هنا دقول العربي دقول القماس دقول العربي والحسنى جحود إلا خمسول تقاور غادي يسنكي نضاضنا اللي غد نكا غينا نجمع كي ديز غبرا غيمين تغمي الشيخ حماد إنا تيقمي نتما اللي ضرنا اشكون تيقمي الباباس قداد وكان نفس الشيء تقتي الورثة ورا ستمارة راك تفكين إنا يقول العربي نزم تيقمي الطرفنس يختلاك راه الجمعية اللي راه لقيتي سكر المتحف الحاج محمد الدمسيري راه تهدو حنكي عاد تقمى متحف راه تراغ عاد ليا عاد تقمى متحف الحاج محمد الدمسيري ولكن ما نزاد راه الربا بان بعدا يسولي قما دارت مغارت نسولوه راه يتوك تنتغوس وين مزيان كيقولني لي الحماسه دات تسكر غيكا مزيان ثم ما غتفايتو سمو الشارع مركب رياضي المؤسسه التعليميه اينما تفهم اي تسمى في اسم ونمغورنا نكوني يقول شكون الفنان الامازيغي يقول له مزيان وريغي غير وينايتي من تانوت ناخذ وينايت مسول ناخذ وينايت مسكاديوين يقول وين لان راه كانت في الهويه وقال الهويه اللي سنيغ ما نكتبها نقول له بنسير لو قلت له غير كل إزراء قياس الاضطهاد إزراء الحيف اللي كمو ماركنت مزيغ إزراء توك نتغاوسيوين وكان يون تنميرت في اللون سميتو غير كتساوي مني الله يجازيكم بخير يفولكي عنا اللي تسكر بغيت كنا مزيان مادا بينا نقني هادي اللي تختينا ولاني ركتت في المسائل أدقنت مضبوطة أدور قنت غلطة غنشكى حقا الدري لنا النيغ إما النيغ الاعتقال هن أتورد تقتنيغ ربما تقام يتمازر تسنما مدن تسنما يتمازر تسنما يتمزغاديوين تسنما يتي البنسير تسنما يتي يسكساوان تسنما تسنما يفيفن تسنما ويدي دويران تسنما كل الحزن تسنما تقريبا تخلم هن غصل غدي كويز 82 زوج زنت نيخت اللي تخمل الكونطرا دان عام اللي سيفتان تاع عبد الرؤوف شكون تينا توك
الصغير كنداغ ما كله التيني ما ولا شنو كان يقول لنا الشكورة يسولي خوتا ما زرت حرمات انتي هيا غني وريد داخسي سنطا الشيطان يعني انه هتور وريد تنفى ولا يرول هني داس الكونترالا هنا يتلقى مقر الخوات ما زرت راه الفوق هنا يتلقى رجال ست غير ترى انا اللي غير غمو الدولة نسرق واسا تزمتو وصدنا ولا اختيارات الا المخزن البابوري اللي المطار يغرد في الحجوج غران وغراس يعني ورغيني لي ما سمت اصلا لي كويز سوزن حتى تحيت القرن غماس من الرباط يمون ديد السيد اللي اسيف كان تيجمي 76 كيغدرس كيغلوس يوم الا درس ودارنا غادي كتناقص الرئيس محمد وزنيت لي ستينين يقاو الساحل وليني يقال زنيت الله تملا نربي في اللاساتي حتى انت يموت نيغ يمون ديد السيدان اتي ايناني البوليس هاتو تسوين اي نسق الكوميساري غادرون ولا والو جيت صباح راه تسوين شو دار غرايلي على ضمانتي او انتيد قدمت السي عبد الرحمن فايق يقال وكيل غوكادير فايقة يتمملال كاع تيقميس غماملال افننا اللي نايب ناتد في الطبيعة افلان غير يكاد الغدرت افلان غير مغربي وكان المساكين يكاد الغدرت اي وقال لي غنور اللي غنور نتاعم يعني غينا غير تدخل شي فايق يسكر تقرير نص البحث الوكيل انه السيد امك الناس قلبات الجبن سي غني الرجيم تاع العوض فعلا الحاج تاع العوض تلاف دارس الوقت اللي غيكمل السوس اريسكار العوض دولون تاهات مقرة تاع الرياصن نيغ إزرار 24 ساعة الكوميسارية غوكادير يفوغ دار جامعة زيكي سولت ما استمر نربي في اللاسات الحمر بي الداري الشايمكلي كاناسن تقول لا يمكلاسن كان شكون تاع العزا دارت ولا تكناري تشكو خصان ونطاف نيغ نتا غصني كان السبب الحلقة اللي حطو حياد نتغلا في النوفيل لأن جامعي زوارت صغين يقلين جامعي دا صغين يسكر ديش الحلقت الناس نخلي راه دياشك يشيش بنادم غوكادير عمرنا تعمر لا بينو وبين تقن تحبس السيركيلاسيون وقت البرج منعا الحلاقي نيغ هان غي كدايا غي كليش يتياماز كليش يتعرض تين مسجيدة الحسن الثاني 88 يتعرض داغي المضايقة يوين دميلود اللي تيديوين غيد غوورير ندباها غوغارس نتفراوت ويجان يوين تيد سلونكيت تيزريت الكوميسارية تزنيت الدمسيري تعرض المضايقة يفك تقيس الفلوس على ما قال على غير نان لونطوراجنس يخلص ليس الغرامة إذن غير كل الحقائق يخصها التلي النسبة شغل التاني غير كيقول لي التلي هي الحقيقة ولو لا بدا كيسي ليميك ويمكن هاد نغي تقولو وكان يخصها غير يميك الحقائق غير لي سني الترجمة زود سي أحمد زود سي عمر مرير دي دوانس اللي كان قيدو محمود زمانون زودو كان يخصها يسكر ترجمات تقريبية المسائل مزيان جميع اللغات عربت بعد اخوات نزرو الفرنسية والانجلي والمسائل مزيان ولكن غير لي سنيغ هاتي التوريس كرامارك غير عشوائي لابد درسي لي علاش كل تقصي تلا دارس الصدي ديسقسان السيد انما العون واللي الله اكبر وهذا في الفلاوين وما فتناني غيصود دي غير ناتي باين ما فتناني نات فين سلطة الرئيسيين قد 60 دارس من بعد تلت من الرئيس غني سنتك ما فادر زنغيم طونون ديال مسكينه غير زعما شمسلتي كاتين نتا ديزم كلشي مولنا كل كرا دمك غير حتى غير تا اللي زوار جوج صوت النجوم ور نطول تنميرت ايوز بصحتكم ايوز نون ترويج مزيان كلي سوني غير عجل تسخر غير النار تسخر من ديكرانس تما ما كنت تسخر غير سني الشارع المؤسسه عينا توفان كلي سوني اتصلت ضد القول العربي وندر الامكانيات راه يمز البيدجي راه يمز راه يمز المنحه ما سايبنا تيجمي انا كيس يسخن المتحف ولا كرا صان الجماعه المسائل لان الطرق الاداريه القانونيه اللي تسكن السيده ناتينا كي غمستعد اد فختي جمي كيس تسكر المتحف تين تمن تجمي باس ما تين باس تي لا نتروى العربي لا نتروى نقماس لا نتستيس لا تمغارت لا العاد العراقي لا غيم
يوف غوان اللي راه ستيسلم نتا هي مستعدة ستيسلم مزيان. تنميرت نون ارتيكلي تضمن تنميرت.